السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الدرس. وكنبغي نشكر اي بنت سولات فيا اللي خلات لي اي تعليق او لا رسلت لي اي ميساج. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا بزاف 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 اللي سولتوني سولتوا عليا بالدعم ديالكم والتعليقات ديالكم الزوينه باش كنزيدوا لقدام وكنتمنى انكم دعموني باللايكات ديالكم وبالتشجيعات ديالكم اللي عجبو الدرس اولا الفيديو اولا الشرح. يخلي كومونتير زوين اولا يدير لي لايك ويبارطاجي مع الناس اللي مهتمين بالخياطه، باش هكا تعمل فائده بيناتنا وهكا كتشجعوني انني ننزل فيديوهات اكثر وننزل دروس اكثر واكثر ان شاء الله. اذا الدروس اللي اختاريت اللي ننزل في هذه الفتره هذه القريبه ان شاء الله هما ديال لي كاب تحتاجوا بزاف في هذا الوقت هذه ديال البرد. اذا الكاب اللي اختاريت اليوم هو كاب اللي كيجي طويل طويل وفي الاماكن اللي كنخرجوا الايدي ديالنا، وفي واحد الكول اللي تيجي الشكل ديالو اللي زوين. خليكم معايا ونبداو ان شاء الله. غادي نعطيكم بالنسبه للقياسات. طبعا القياسات نتوما الاختيار ديالكم. بالنسبه للطول انا اختاريت انني نديرو طويل، نتوما طبعا كتختاروا الطول اللي محتاجين قصير اولا طويل. المهم انكم تعرفوا الطريقه ديال الفصاله. اذا الطول اللي اختاريته هو 140 او لا 130 على حساب نتوما اللي بغيتو. بالنسبه للكتاف دونك الكتاف عندي فيهم 20 وكنزيد 3 ديال السنتيم. هذه قاعده، اي قياس عندك في الكتاف كتزيدي عليه 3 ديال السنتيم. اذا 20 زائد 3. وبالنسبه ليفازمون غندير فيه 45 حتى ل 50، يعني الا بغيتو نتوما يكون ايفازي بزاف يعني وصلوا حتى ل 50 او لا اكثر. انا درت هنا غير 45 كتبان لي بانها كافيه. بالنسبه للدوره ديال الرقبه غادي ندير 9 على 12 سنتيم. الجهه الاماميه تكون داك التقوريره او الدوره ديال الرقبه فيها 12 سنتيم. اذا غادي نبدا الدرس باش يوضح لكم. اول حاجه بالنسبه للثوب راه مطوي على 4. اذا الثوب تيكون عندنا مطوي على 4 مسدود من هذه الجهه هذه. علاش طوينو على 4؟ لان غادي نفصلوا الجهه ديال الامام والخلف الخلف عفوا في نفس الوقت. اذا اول حاجه غادي نبدا بها هنا. طبعا ما عنديش الحاشيه ديال الثوب كما شفتوا، ما درتهاش لان الثوب كما قلت لكم مسدود مطوي على 4، يعني هاد الجهه هذه مسدوده. اول حاجه غنبدا بها غادي نبدا بالدوره ديال الرقبه. غادي ندير 9 سنتيم. بالنسبه للكتاف قلنا 20، غادي نزيدو عليها 3 ديال السنتيم. فيها الخياطه فيها كلشي. اذا 23 سنتيم في الكتف. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي نجي باش ندير الدوره ديال الرقبه ديال الظهر والامام في نفس الوقت، لان الثوب كما قلنا مطوي على 4. اذا الجهه الاماميه ديال الظهر غادي ننزلو ب 2 سنتيم او لا 1 سنتيم راه كافي. بالنسبه اللي كيجيها هكا من الوراء العنق ديالها شويه من عريان، دير غير 1 سنتيم بركه كافيه، ما ديرش 2 ديال السنتيم. من بعد غادي ننزل ب 12 سنتيم ديال الجهه الاماميه. 12 سنتيم. من بعد اشنو غادي ندير؟ غادي ننزل ب 15 سنتيم من هاد النقطه هذه. من بعد النقطه ديال الدوره ديال الرقبه اللي درت فيها 12 سنتيم غادي ننزل وغادي ندير واحد العلامه ديال 15 سنتيم لان غنحتاجها. 15 سنتيم. هاد المعلومات هادو من الاحسن تكتبوهم في الدرس ديالكم باش فاش ترجعوا ليه تلقاو كلشي مكتوب. وبالنسبه للمسطره او السنتيم المصغر تلقاوه في الدرس الاول ديال الجلابه ايفازي، راني دايره لكم الطريقه كيفاش تصاوبوها. من بعد اشنو غادي ندير؟ غادي نجي لهاد النقطه هذه وغادي ندخل ب3 ديال السنتيم. علاش 3 ديال السنتيم؟ 3 ديال السنتيم ديال الجهه الاماميه كتكون عندنا محلوله، يعني ما كتجيش وصل وما كيجيش مسدود. 3 ديال السنتيم وغادي ننزل حتى لتحت وغادي ندير نفس الحاجه 3 ديال السنتيم وغادي نصلها مع الجهه اللي الفوق. هنا باش من بعد راك فاش نبداو نفصلوا الموديل ديالنا ونقطعوه
كنحيدو هاد 3 ديال السنتيم كتولي عندنا الجهه الاماميه مفتوحه والجهه ديال الظهر كتبقى مسدوده. من بعد اشنو غادي ندير؟ غادي نجي لهاد النقطه هادي ديال الكتف وغادي ننزل كما العاده ب3 ديال السنتيم اولا 2. بالنسبه اللي عندها الكتف تنزليه ب2 سنتيم ونصلوا هاد النقطه هادي. هنا غادي نرسم الدوره ديال الرقبه ديال الظهر والدوره ديال الرقبه ديال الجهه الاماميه بهاد الطريقه. من بعد غادي نجي وغادي نصل بهاد الطريقه هادي كما كتشوفوا. من بعد هذا هو الكل اللي قلت لكم الا كنت ذكرت لكم في الاول. هذا هو الكل اللي قلت لكم تيجي الشكل ديالو زوين، تيكون عندنا زايد فاش كيتلبس الكب كيجي هاد الجهه هادي مقلوبه، تيجي تقريبا بحال الكل ديال الكل طايور، غير هو ما عندوش هاد الجهه هادي اللي كتكون الفوق ودايره على الرقبه. اذا غادي نكملوا، غادي نجيو ليفازمون الوسع اللي بغينا لتحت. غادي ندير 45 سنتيم، ها هي 45 وغادي نصلها مع هاد النقطه ديال الكتف بهاد الطريقه هادي. اللي جا هاد 45 سنتيم قليله يزيد يديروا اكثر، انا بالنسبه ليا كافيه. اذا من بعد شنو عندنا هنايا؟ بطبيعه الحال ما غنخليوش هاد الجهه ديال الكتف بحال بهاد الطريقه هادي، لا غادي نجي وغادي ندير بالمسطره اولا بيدي واحد الدوره هنايا، نجيبها دايره بهاد الطريقه باش يجي داير لنا على الكتف ديالنا، ما يجيش هاد بحال شي زاويه قائمه. كنتمنى يكون واضح لكم. من بعد شنو بقى لنا؟ منين غادي نخرجوا اليدين ديالنا، اشنو كندير؟ كنجي لهاد النقطه هادي وغادي ننزل ب40 سنتيم، 40 سنتيم ديال ارتفاع الظهر، وندير نقطه وغادي نجي لهاد النقطه هادي وغادي ندخل ب8 ديال السنتيم، 8 ديال السنتيم. هنا قلنا نزلنا ب15 سنتيم. بالنسبه للدوره ديال الرقبه ديال الامام 12، هنا 9 سنتيم. بالنسبه للكتف 20، عندنا زدنا عليها 3. هاد المعلومات من الاحسن تكتبوهم. وبالنسبه لهنا الجهه الاماميه دخلنا ب3 ديال السنتيم. من بعد هاد النقطه هادي اللي نزلنا بارتفاع الظهر اللي عندنا فيه 40 سنتيم، غادي نجي وغادي ندير فيها المكان ديال منين نخرجوا يدينا، المكان ديال الفتحه. الجهه الفوقانيه غادي ندير 15 سنتيم والجهه التحتانيه غادي ندير 11 سنتيم، اللي هو المجموع 16 سنتيم تيكون عندنا في الجيب. 16 سنتيم. هنا طبعا نتوما لكم الاختيار، يا اما كديروها غير فتحه عاديه اللي كتخرجوا منها يديكم، اولا كديروا هنايا واحد الباندا بحال الباندا اللي كتجي في الجيب، شنو كيقولوا له؟ باسبوال. راه دايره هاد الجيب هذا دايره في هو الاول واقيلا في القناه، هو اول فيديو في القناه ديال الخياطه، جيب باسبوال. وغادي تشوفوا الطريقه ديال كيفاش تخيطوا هذيك الباندا. يعني ما ديروش الجيب كامل، ما ديروش داك البوش فين كنحشيو يدينا، ديروا غير ديك الباندا اللي كتجي من برا، كيجي الشكل ديالها زوين. من بعد شنو بقى لنا نطلعوه هنا ب10 ديال السنتيم باش ما يجيوناش الجوانب نازلين، 10 ديال السنتيم اولا 8، وندورو بهاد الطريقه 10 ديال السنتيم. وهذا هو الدرس ديالنا. كنتمنى انه ينال اعجابكم ويكون الشرح واضح. بالنسبه اللي ما فهمش اي حاجه يخلي لي السؤال في التعليق ونجاوبوا عليه ان شاء الله. بالنسبه للطريقه ديال التقطاع ما ننساش، اول حاجه كنبدا بها كنقطعها هي الجهه ديال الظهر، كنقطع الموديل ديالي كامل، كندور من هذه الجهه
وكنجي ما كنقطعش الدورة ديال الرقبة ديال الجهة الأمامية، لا، لأن الثوب راه عندي مطوي على 4 ما ننساش، كنقطع غير الجهة ديال الظهر، غير الجهة ديال الظهر حد هنا وكنحبس. من بعد شنو كندير؟ كنحل الثوب ديالي، كنحلو وكيبقى الثوب مطوي غير على اثنان، مطوي غير على اثنان. كنحيد الجهة ديال الظهر كيبقى مطوي على اثنان. شنو كندير؟ كنجي عاد كنقطع الجهة الأمامية الدورة ديال الرقبة، وكنقطع هاد الكول وكنزل مع هاد 3 ديال السنتيم بالمقص. وطبعا هنايا هاد الجيب هذا كنخليوه حتى الوقيته ديال الخياطه عاد كنحلوه. وهذا هو، وما نساوش طبعا لي فازمون كنطلعوا مع هاد 10 ديال السنتيم. اذا هذا هو الدرس ديالنا، كنتمنى انه ينال اعجابكم، وكنقول لكم الله يعاونكم الى درس جديد ان شاء الله. وكنتمنى انني كنتمنى انكم تدعموني هكا باش ما نطولش عليكم الغيبه. وشكرا بزاف للناس اللي سولوا فيا، ومع السلامه.